سلام حبيباتي، سلام حبوباتي، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بخير ان شاء الله يا ربي. اليوم جيتكم فيديو بروتين شتوي نوفمبري 100%، يعني عفوي لا زوخ لا فوخ. اليوم حبيت نشارك معكم الفيديو المنتظر اللي كنت قلت لكم ان شاء الله راح نطوي خزانة الشتاء، نخبي قش الصيف ونجبد قش الشتاء bien sûr. اليوم قلت والله نشارك مع خياتي، لكن قبل ما نبداو الفيديو تاعنا ما تنسينيش بال j'aime وال commentaire والدعم حبيباتي. ويلا نبداو الفيديو تاعنا. كما قلت لكم هنا نبدا فطوري الصباحي، كل يوم وكيفاش وكل نهار ونهارو. اليوم كانت باينت لي على قهوة هكا كحلة الله الله. في نهارات هذوما اللي راهم باردين malgré راهي الشمس برا، mais تكون البرودة. وكملوا الفيديو الاخر راح تشوفوا كيفاش تقلب الجو، كيفاش عشات العشية الله الله منورة بالامطار. l'essentiel هنا فطرت معاكم فطوري البسيط اللي كل نهار ونهارو. شوفوا هذا الكاطو اللي شاركته معاكم دوكا في الاخر نوريكم ال boîte تاعو. هايل، واللي دايرين الريجيم يعني مليح ليهم، يعني ما يخافوش من parce que طبيعي وبالدقله تاع نور. voilà محشي بالدقله تاع نور، خاص باللي دايرين الريجيم. وراه لقيتو دايرين les promotions، قلت والله انا نجيب منه ليا ولبناتي. وحنا قلت والله نشارك مع خياتي كيفاش نخبي قش الشتا، كيفاش وين نخبيه، فكرة يعني افكار هكا وتدابير. شاركت معكم كل حاجة بالنية، يعني بالبساطة والنية. هذا مكان ماهيش زعما حاجة فخمة ولا حاجة خفيفة ظريفة. هنا كان جاب لي المسيو شوية قضيان ستفتو معاكم. البيض ما جابليش هذه المرة، ما جابليش 30 حبه، جاب لي غير شوية. c'est pour ça اللي درتو غير في هذه تاع الفريجيدار، كنت مدارين نديرو في ال plat تاعو كي يكون 30 حبه. voilà انا شاركت معكم القضيان، حوايج اللي كانوا خاصيني كتبتهم له وجابهم لي. ما كانش خاصيني حوايج بزاف هذا الشهر، يعني مازال ما بداش الشهر، بسم الله هذا وين قلنا بسم الله. كما قال لك شوفوا انا القضيان شهري، شوفوا مرات نقضي قضيان شهري وكي خصوني ن demander الحوايج اللي خصوني باش هكا نشوف كيفاش راني نستهلك واش راني نستهلك، نشوف هكا الحوايج اللي voilà. كيما القهوة انا طول لي سكر، نستهلك السكر، mais القهوة تتشد لي شحال يوم حتى شهر، paquet تاع قهوة يشد لي شهر. voilà كيما العجائن انا نديرهم بزاف لبناتي، كيما les gâteaux حنا ضروري في الدار parce que ما كليتش الكسرة لازم ناكل حاجة تاع كاطو. هذا الكاطو اللي كنت شاركته معكم تاع الاصحاب الريجيم دقلة نور، كنت شريت شوفوا زوج باكيات كانوا دايرين promotion، هذوما زوج باكيات ب10,000، يعني الواحد ب5,000. هايل فيه يا ربي، فيه 6 حبات، روعه انا عجبني. وما تشبعيش منه كي تكوني تاكلي تحسي روحك تاكلي في المقروط في المبرجه، حاجة كيما هكا. voilà هذو هما كانوا الحوايج اللي كانوا خاصيني، غير هذوما راني شاركتهم معاكم، قلت لكم بالنية تنساوش. ويلا نروحوا للطويان، الحاجة اللي تخوفني. شوفوا الخزانة كيفاش كانت حرب عالمية. شكون اللي كيما انا خزانتها شوفوا دوره على دوره تتقلب هكا. تخلي لي في les commentaires تشجعني برك ب commentaire تقولي انا ثانيك، parce que انا كل بالك كل 3 ايام نلقاها ولات كيما راكم تشوفوا قش مقلب. وهنا راني كنت طويتها غير كيما تالي ماهيش هكا الكارثة العظمى اللي دوك تشوفوها معايا. شوفوا كيفاش راهو القش مقلب ما على باليش، وكنت خبيت قش الصيف c'est pour ça اللي voilà قش البرا خبيت قش الصيف، c'est pour ça اللي قلبتو كيما راكم تشوفوا. اجبدوا خبي اجبدوا خبي، ومازالني ما كنت مازالني ما جبدتش قش الشتا. وانا هكا قش الشتا الاكثرية قش الشتا تاع الخرجه نعلقو، ما نخليهش هكاك، ما نطبقوش parce que les vestes راكم على بالكم les capuches ما يتحددش قش الشتا، surtout الثقيل تاع الصوف، على بها اللي نحب toujours نعلقو. et voilà هنا كنت شوفوا على السرير راهو معمر بالقش تاع الطويان، قش مخلط، حاجة ماشي في بلاصتها، الحاجة الاخرى ما على باش من طاحت عليا. وهنا بعد المعاناة الكبيرة والكواليس. ومع اولادي ومع يعني تعبه كبيرة. كي كنت يعني شوفوا كان فاصل هنا، ما حبيتش نطول معكم الفيديو باش ما تملوش كلش ونطوي معاكم وكلش، درت لكم هكا حاجة خفيفة. شوفوا لي هنا بعد ما كنت طويت كلش وجبت كلش تاع الشتاء، اللي تتعلق علقتها واللي تتحط هنا حطيتها، حديت كيما نقولوا البيجامات تاع، شوفوا البيجامات تاع ensemble tricot سروال، شوفوا درتهم مع بعضهم، غير لي كل من حاجة كيما نقولك سروال وحده، تريكو وحده، ما على بالش robe de chambre وكلش درتهم وحدهم، ولهنا الجبب درتهم وحدهم، يعني كل حاجة درتها. و même هذوك البيجامات هذوك les kimonos تاعي درتهم مع بجهة، هذا ال rose و فيه noir ال bleu هذاك درتهم شغل هذو خشان درتهم بجهة. وهنا الفوق قش الشتا كنت اغلبية القش تاع الشتا كنت علقته، صافي خليت غير شوية تاع الحجابات، وكانوا في la machine قشي تاع الخرجه اغلبيته كان في la machine، يعني مازال ما نظمتوش كامل. السيكان تاعي حطيتهم هكا ستفتهم، وكنت درت هذه l'orage في اللي عطرت بها. شوفوا هذه l'orage كانت روعه، كانت هنا كانت كملت لي، كان ريحتها ولا اروع ولا اروع. l'essentiel شوفوا راكم تشوفوا في هنا في تشموا معايا يا اخي، راكم تشموا voilà كما قلت لكم. هنا كانت واحد الحالة كنت نحس بواحد الفرحة ما تتوصفش، تاع لبلكم نهار كامل وانا في الخزانة. ما تقولوا لي توما سهلة، شوفوا دقيقة، شوفوا جبتهم les valises، les valises كانوا مخبيين في اخر الدنيا، جبتهم وعاود خبيت قش الشتا، حددت قش الصيف عفوا، حددته وخبيته، وجبت قش الشتا اللي تتغسل واللي. وهنا شاركت معكم بعد ما كنت كملت الطويان وكلش والدار. شوفوا العشية كامل، شوفوا كيفاش راهي الاجواء، دارت المطر، دارت الحالة، دار الشتا، راهي الحالة مشتيه كامل. هنا كنت رايحة للعرس، وفي هذاك النهار بعد وجدت روحي باش نروح لواحد العرس. شوفوا لي هنا كان لواحد الجو برا يا البنات، واحد الجو جو روعه روعه روعه. وهنا نخليكم يا حبيباتي، تهلاو في روحتكم ونحبكم ونموت عليكم، و bisous.